السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل اللؤلؤ والمرجان، أنتم أعلى أغلى وأحلى من حلويات دسترخوان. يفر الشيطان من قارئ القرآن، فحياكم الرحمن بلغة القرآن. فهنيئا لجميع الطلاب الذين كلموا بأجمل الألحان وأحسن البيان. لا يتصور هذا أحد أنك من باكستان، أصل أصيل، كأنك في جزيرة العربية بدولة أسس ليلة نزول القرآن. فحياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، وجزى الله لمشايخنا معلما أو مهذبا شباب باكستان بنشر لغة القرآن، وجزى الله جميعا خير الجزاء. أقول تتكلم وتتحدث الآن بلغة القرآن، تكلم وتحدث في كل مكان وفي كل زمان. لا تخجل ولا تخف، لا تخجل ولا تخف من أعداء الإسلام وهم أولياء الشيطان. لا تخجل ولا تخف من أعداء القرآن وهم أولياء الشيطان. فهنيئا لك على تعلمك لغة القرآن، لغة أحسن اللسان. لقد هاجر المسلمون اليوم القرآن، وعليك نشر لغة القرآن والعلم العرفان في كل مكان. هذه نعمة كبيرة لكم، تعلمتم اللغة العربية فالتزموا بها. في حفلة الختام قدم الولدان بأحسن الكلام والبيان وبأحسن اللسان. جزى الله لكم الرحمن. أسست هذه الدولة ليلة نزول القرآن، فعليكم النصرة لنشر القرآن، عليكم النصرة لنشر القرآن. غفر الله لشيخنا ظفر الله وابنه زياء الرحمن. كان هذا العام حام الهم والحزن والأحزان. غفر الله لجميع الراحلين من الدنيا إلى الآخرة، وغفر الله لجميع أساتذتنا ووالدينا ووالدي طلاب. فجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.